أول امبارح طلع وزير خارجية جمهورية مصر العربية سامح شكري وقال بالنص أن الدول العربية الأربع مستعدة لإنهاء أزمتها مع قطر طالما غيرت الدوحة من سياساتها. الحمد لله خلاص سمعوا الكلام وبقوا ما بيعملوش شقاوة وهنصالحهم بقى. وانتصرت مصر وانتصرت العروبة، الله أكبر وفوق كيد الدلعدي. الله عليك يا وزير خارجيتنا يا رافع راسنا أنت يا حلو. وطبعا الكلام ده كان بعد ساعة واحدة بس من الدعوة اللي بعتها الملك سلمان لأمير قطر بيدعوه فيها لحضور القمة الخليجية في السعوديه. الاخوان هيمسكوها لك بقى يقول لك يعني ان احنا بقينا بعد الشر تابعين للسعوديه وقراراتنا بقت بتيجي من الرياض او ابو ظبي. لا محترم، ده ملوش علاقه خالص بده. امال معناه ايه يا مؤمن؟ بصوا عشان ما اطولش عليكم، ايه رايكم يلا بينا؟ يلا بينا. كلنا عارفين ان الدول الاربعه اللي قطعت علاقتها مع قطر هي مصر والسعوديه والامارات والبحرين، وكان الكلام ده فجر 5 يونيو سنه 2017. وكلنا عارفين برضو ان الليله دي مصر ملهاش فيها لا ناقه ولا جمل الا بس شوالين الرز اللي بيجوا من وقت للتاني يتحطوا في بطون عصابه العسكر اللي حاكمينها. الاربع دول دول بيسموا دي مقاطعه وقطر بتسميه حصار. المهم ان بعد الازمه دي بكام يوم الدول الاربعه دول طلعوا قائمه مطالب فيها 13 طلب مذله لقطر وادوها مهله 10 ايام بس عشان تنفذ الطلبات دي. وزير خارجية الراجل الكبارة الطيب ده بيقول خلاص يا اخوانا طالما قطر سمعت الكلام فاحنا مستعدين ننهي الخناقه وكل واحد مننا بقى يروح لحاله ويشوف اللي وراه. حلو قوي الكلام ده. فوانا قاعد مع نفسي كده على الساعه 3:46 تقريبا افتكرت انا بقى قائمه المطالب ال13 وقلت يا ترى يا واد يا عبد الله هل ترى فعلا احنا انتصرنا؟ خلونا بقى نشوف القائمه دي ونراجعها ونشوف ايه اللي اتحقق منها واللي خلى ملك السعوديه ووزير خارجيه مصر يغيروا موقفهم مره واحده كده وقطر ترجع لذيذه وحلوه. المطلب الاول خفض مستوى العلاقات الدبلوماسيه مع ايران. خد بالك ان قطر كانت ساحبه سفيرها من ايران من قبلها تضامنا مع السعوديه لما السفاره بتاعتها اتهاجمت في ايران في 4 يناير سنه 2016. فقطر ملهاش سفير هناك، فتخفيض دبلوماسي فتسحب مثلا القائم بالاعمال او القنصل الحاجات دي طب وقطر عملت ايه في الطلب ده؟ قطر رجعت السفير تاني لايران بعد شهر واحد من قائمه المطالب. والله. والتمثيل الدبلوماسي بقى الانشط في تاريخه بين البلدين. بغض النظر بقى دي حاجه حلوه ولا وحشه، ودور ايران في هلاك مئات الالاف من البشر في العراق واليمن وسوريا، انا هنا بتكلم عن المطالب وتنفيذها بس، ركز معايا. المطلب الثاني عدم اقامه اي نشاط تجاري مع ايران. بص هو قبل الازمه كان ده كده شكل التعاون التجاري بين ايران وبين قطر، واحد جايب علبه سمنه وراجع تاني ببرطمان عسل وتلاقيه راجع تاني برضه بعدها بيومين عشان نسي مفاتيحه عند البقال كده خفيف خفيف. اما دلوقتي فده بقى شكل التعاون التجاري بين ايران وقطر، اللي هو انت لو في سفينه وعايز حاجه من صاحبك في سفينه تانية تمد ايدك كده تاخدها منه. ما هو البعيد هو اللي غبي يعمل لك ايه؟ قفلت عنه كل الحدود ومنعت عنه الاكل والشرب والدواء وسبت له المنفذ ده بس مفيش غيره. انت ما بتفكرش، ده انت بتزقهم عليها يا اذكى اخواتك. ده انت هديت ايران بهديه ما كانت يوم تحلم بيها. ولا خيالك صور لك ان هم هيبقوا على العهد ويموتوا بقى من الجوع عشان خاطر سواد عقالك؟ مفيش خالص. المهم المطلب الثالث اغلاق القاعده العسكريه التركيه في قطر والغاء التعاون العسكري معها. اللي هو انت يا جدع انت اقفل القاعده التركيه اللي عندك دي. طب ما انا عندي كمان القاعده الامريكيه، اكبر قاعده امريكيه في المنطقه، ما تحبش كده نضيفها لك في المطالب؟ ما تحرجنيش بقى يا عم عبد الله، انت قافل بقى يا عم تركيا كده وخلاص بقى يا عم. الله لا حول ولا قوه الا بالله. يال قطر اصلا كانت عامله اتفاقيه دفاع مشترك مع تركيا في 19 ديسمبر 2014 وبدات في انشاء قاعده عسكريه تركيه هناك في قطر، بس كان كل ده لغايه دلوقتي كلام على ورق وما كانش فيه جندي تركي واحد على الاراضي القطريه، مجرد اتفاق طب وايه اللي حصل بقى يا عم الحاج؟ دفعات القوات التركيه قعدت ترن على الدوحه واحده ورا الثانيه وسكنت هناك في قاعده الريان، وكانت اول دفعه وصلت في 19 يونيو 2017 بعد الازمه بايام معدوده. وده يرجع برضه في الحقيقه لذكاء الاخ اللي خطط عشان تدخل عسكري فضحوا امير الكويت وقتها. ده انتوا حاجه فل الفل والله. ما علينا، خلينا في المطلب الرابع اغلاق قناه الجزيره. طبعا المطلب ده مش محتاج تعقيب لاننا كلنا عارفين نتيجته. دي الجزيره مش بس فضلت موجوده، دي كمان عدلت من سياساتها وشالت كل الخطوط الحمراء اللي كانت موجوده عشان نحافظ على الود وما نخسرش بعض. اللي هو انا كنت بقول للناس انك طاغيه بس ما كنتش بفسر، مش بحط عليك وادخل في تفاصيل عشان انت صاحبي واخويا وجاري، لكن تقفلني منك لا، ده انا اعصرك واطلع منك مناشير صغيره واخلي اللي ما يشتري يتفرج عليه. رايحين تقتلوا الراجل وانتوا متخانقين مع الجزيره، انتوا عملتوا زي الشيخ حسني وهو بيقول كلمه سر للراجل في الميكروفون بتاع المنطقه. مش كان زمانهم دلوقتي مزنوقين بروابط الاخوه والسلام وكانوا بيجيبوا عنكم خبر كل نشره وخلصنا؟ مبسوطين انتوا دلوقتي هم عاملين لكم الجزيره مباشر قنصلي
القنصليه وبايتين لكم هناك؟ انتوا فين دماغكم؟ اكيد الاخ اللي خطط لكم ده هو اللي خطط للعمليه السريه بتاعت خاشقجي عليه رحمه الله اللي محدش عرف بيها خالص. ما علينا. المطلب الخامس اغلاق كافه وسائل الاعلام التي تدعمها قطر، وطبعا هنا يقصدوا قنوات المعارضه اللي بره زي مثلا الشرق ومكملين وكده. بغض النظر هل قطر بتدعمهم ولا لا، فالقنوات برضو شغاله لحد النهارده. لا وبتعمل كمان مواسم جديده ونيو لوك والدنيا ماشيه وزي الفل. بس انا الصراحه كعبد الله يعني لو جيتوا للحق انا مع المطلب ده، واضم فيه صوتي للدول الاربعه كمان. لما انتوا سخنين كده يا اخي وبتدعموا المعارضه يا اخي، طب ايه بقى؟ ايه مش واخدين بالكم ان انا معارضه ولا ايه؟ شكلي مش مدي يعني على معارض. ما هو تدعمونا كلنا ما تدعموناش كلنا، مش خير وفقوس هو. المهم المطلب السادس وقف التدخل في الشؤون الداخليه والخارجيه للدول الاربعه وتسليم المعارضين. موضوع التدخل ده انا لحد النهارده مش فاهمه الصراحه، ومحدش فيهم سمى ايه هو نوع التدخل. بس بالنسبه لتسليم المعارضين فقطر لحد النهارده ما سلمتش معارض واحد لاي دوله من الدول الاربعه. يعني من الاخر المطلب السادس ده كمان فكسان. المطلب السابع الامتناع عن دعم وتمويل الجمعيات والمنظمات التي تصنفها الدول الاربع كمنظمات ارهابيه. على سبيل المثال يا مؤمن، فالدول الاربعه بتصنف جماعه الاخوان ارهابيه، وحماس برضو بتصنفها ارهابيه. فقطر بقى لا صنفت ده ولا صنفت ده ولا اتغيرت ناحيتهم اساسا ولا غيرت منهجها في التعامل معاهم، والدنيا ماشيه زي الفل. ويبقى المطلب السابع كمان برضو في البلاله. المطلب الثامن ادراك حزب الله والقاعده والاخوان وكل اي حد تقابله تقول له سلام عليكم وتقول له ان انت ارهابي. وكانت النتيجه ايه؟ بخ. المطلب التاسع. طب 8 انت ما قلتش عملوا فيه ايه؟ ما قلت لك بخ يا مؤمن، بخ. المطلب التاسع تلتزم قطر بان تكون منسجمه مع محيطها الخليجي. منسجمه، يا له من تعبير. تحس ان اللي كتب المطلب ده كان قاعد في الحمام وهو بيفكر هيطلب ايه. ما كلمه منسجمه دي الواحد ما يفتكرهاش الا في الحمام وهو فاصل عن البني ادمين وماسك موبايله كده وقاعد يشيد. الدنيا مقلوبه وحصار ومقاطعه وقواعد عسكريه وانت جاي تقول لي منسجمه. المهم يا عم عبد الله ما تخرجناش من الموضوع، الله يبارك لك. قطر انسجمت ولا ما انسجمتش؟ بص هي انسجمت بس مش قوي يعني، يا دوب انسحبت بس من منظمه اوبك للبترول واحرجت السعوديه، ورفعت قضيه على الامارات في محكمه العدل الدوليه، ومنعت استيراد اي بضائع من الدول الاربعه. اللي هو يعني انتوا عايزين انسجام تاني ولا كفايه كده؟ مشكله انتوا والله مشكله. المطلب العاشر على قطر ان تدفع تعويضات للدول الاربعه على الاضرار التي لحقت بها. بص هو بعيدا عن ان قطر ما دفعتش ولا ريال، بس تخيلوا معايا لو الدول الاربعه دول كل دوله فيهم كتبت كام مطلب من المطالب دي، تفتكروا مين فيهم اللي طلب فلوس؟ سلمان ما اظنش، حمد ما تجيش، بن زايد ما تتبلعش، السيسي لا والله. ما علينا ما علينا. المطلب رقم 11 على قطر ان تقدم كافه التفاصيل واسماء الشخصيات المعارضه التي تدعمها. وهنا احب اقول لقطر بخصوص الطلب اللي انا طلبته منكم في البند رقم 5، شكرا الله يكرمكم مش عايز حاجه، انا ما حلتيش غير التفاصيل اساسا. هتاخدوها واقعد انا من غير تفاصيل؟ لا يا عم مش عايز، ربنا يغنينا من فضله. وطبعا قطر لا قدمت تفاصيل ولا اسماء ولا منى حتى. المطلب ال 12 على قطر تنفيذ هذه المطالب خلال 10 ايام. طب عدوا 10 ايام و10 اسابيع و10 شهور والازمه داخلالها في سنه ونص ومحدش عبرك اساسا. لما انت بق كده ومش هتعمل حاجه بتهدد ليه؟ بتهزق نفسك ليه وانت مفيش بايدك حاجه تعملها؟ انا لما سمعت موضوع ال10 ايام ده قلت خلاص قطر بقت هنا، واتصلت بواحد قطري اعرفه وقلت له يا حمد جهز نفسك سوف اتخذك غلاما لي. ليه تطلعوني صغير قدام حمد؟ ليه كده؟ ده انا اتغيرت عشانكم. المطلب ال 13 والاخير تقديم تقارير متابعه دوريه عن التزام قطر بالشروط لمده 10 سنوات. ده ايه الثقه دي؟ ايه الجبروت ده؟ طب المطالب كلها اصلا ما تنفذتش، هتاخدوا التقارير في ايه انتوا دلوقتي؟ مش اللي يقول كلمه يبقى قدها؟ ولا هو الكوكب ده ما بقاش محترم للدرجات دي؟ يعني ايه دوله كبيره بحجم السعوديه تشتغل شعبها وتفهمه انها محققه انتصار على اليمن وفي قطر، وهم النهارده في سويسرا قاعدين مع الحوثيين عشان يخلصوا موضوع اليمن اللي غرزوا فيه ومش عارفين يطلعوا منه، وفي نفس الوقت بيغزلوا قطر من تحت الترابيزه عشان يلموا الليله من غير شوشره وما يبانش ان هم اتغابوا من غير ما يحسبوها صح. ويعني ايه بلدي مصر اللي كانت في يوم من الايام ليها كلمه على كل الدول العربيه وكان ليها قدرها وشأنها، تبقى مجرد تابع ذليل لحته عيل مراهق معاه شويه فلوس يقول لها قطعه قاطع ويقول لها صالحه صالح؟ انتوا مفكريننا مش فاهمين او بنطبل لقطر وبننافق لها؟ قطر لا هي بلدي ولا انا محتاج الحمد لله ان انا دافع عنها، ولا هي حتى محتاجه قناتي الصغيره دي على اليوتيوب عشان تقدم من خلالها رساله. قطر عندها الجزيره يابا. بس اي مصري بيحب بلده وزار قطر ولو كان حتى ضد سياستها هيقول من كل قلبه يا رب يا رب مصر تبقى زي
قطر. انا مقهور على مصر الكبيره قوي قوي وهي متساقه بالعصابه دي. بن زايد وبن سلمان عملوا منها مسخه واضحوكه وتريقه على لسان العرب. تصريح وزير خارجيتنا بيفكرني بالمثل اللي بيقول لو طارت قول لها هش، خليها يعني تيجي من عندك انت. الراجل عرف ان في كلام يعني عن مصالحه في الخليج، فنسبق احنا بقى ونقول خلاص يا جماعه احنا عفونا عنكم. انت لا تملك اصلا من امرك شيء، لا انت ولا اللي مشغلينك. ولو قطر والسعوديه ما اتفقوش هتطلع تقول رجعنا في كلامنا ومستمرون في المقاطعه. يا اخي ربنا يخلص مصر من شركم يا اخي. خدوا تجربه قطر في التعليم، خدوا تجربتها في الصحه، وارحموا شعب مرفعينه بدباباتكم وبيئن تحت بيدتكم، مش تقاطعوها وتستبدلوها بتجربه بن سلمان في القمع والبطش والظلم والاعتقال والتخوين. بس كما الطيور على اشكالها تقع، فبرضه ما طار طير وارتفع الا كما طار وقع. وسامحوني يا اخوانا بقى على الاطاله، بس زي ما احنا اتفقنا اذا ضربت فاوجع فان العاقبه واحده. بس كده. سلام عليكم. وعسكروا نيمون اليوم بحاله سهرونا الليل بطوله قلبوا حال الدنيا يابا واللي معدول يقلبوا له عسكري التبس كليتا مسخرونا ومسخروا له عسكرينا مسكينوا له وعسكروا له نيمون اليوم بحاله سهرونا الليل بطوله قلبوا حال الدنيا يابا واللي معدول يقلبوا له عسكري التبس كليتا مسخرونا ومسخروا له